السلام عليكم. هذه فيها 106. عندك ما الدروج جات في الطروازيام. عندك الشوفه ديال البحر فيها 3 البيوت والصالون حتى 2 حمامات. هذا هو الصالون، كلهم كيشوفوا في البحر. عندك الشوفه ديال البحر ومنك الشارع. اللي بغا يتصل بيا يدخل اليوتيوب سميت سعيد، ولا الفيسبوك سميت سعيد ومرحبا. دي فيها 3 البيوت والصالون. هذا تا هو بيت الوليدات ولا بيت الضياف ولا بيت الناس اللي بغيتي تحسبو حسبو. تا هو عنده بلاكار وعنده البالكو. بالكو زوين جات في الطروازية. هذا الحمام 98. هذا حمام كذلك. هذا الكوزينة، وسمحوا لي فيها 2 بيوت والصالون و2 حمامات. 2 بيوت والصالون و2 حمامات. هذه الكوزينة باقي لها الفران ديال الضو. سمحوا لينا الباب كلها باركوات، حتى الكوزينة فيها الباركو.